السلام عليكم إخوان المسلمين في السعودية. أنا أبو بكر الصديق بنغلاديشي اشتغل في الرياض حي الوزارة. الحين كلمت أنا من حي الوزارة. اليوم في يوم وطني في السعودية. مرحبا مرحبا أمير محمد بن سلمان، مرحبا أمير محمد بن سلمان، مرحبا. أنا أشتغل في المملكة العربية السعودية 28 سنين. شكر الحمد لله، شكر الحمد لله. أنا بنغلاديشي من بنغلاديش. 30 مليون نفر أرثات بنغلاديشي نفر يشتغل في السعودية. كل واحد نفر عائلة موجود بنغلاديش 5 6 7 نفر. هو يرسل فلوس من السعودية بعدين نحن كل نفر أكل. يعني 15 أو 20 مليون نفر في بنغلاديش رزق روح من سعودي عربية. شكر الحمد لله. شكر أمير سلمان بن محمد حافظه الله تعالى. أمير محمد بن سلمان حافظه الله تعالى. أنا أبو بكر الصديق 28 سنين موجود في المملكة. شكر الحمد لله. أنا عايز سلم أمير محمد بن سلمان حفظه الله تعالى. أنا أبغى سلم أمير محمد بن سلمان حفظه الله تعالى. ما أدري الله في إقبال ولا غير إقبال. شكر الحمد لله. كل أخوة سعودي، كل أنتم بلد، هذا بلد الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى. أنتم عائلة من هناك. أنتم حضرت عمر رضي الله تعالى عنه من عائلة. أنتم حضرت علي رضي الله تعالى من عائلة. أنتم عثمان رضي الله تعالى عنه من عائلة. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنتم يعني صاحب. أنتم كل مسلم، كل دنيا مسلم صاحب. شمسية، هذا شمسية. أنتم كل دنيا مسلم. شكر الحمد لله. أنا كفيل أبو سعود حي الوزارة رياض المملكة العربية السعودية. شكر الحمد لله. مرة كويس. طلع الأمير محمد بن سلمان علينا من سنوات الوداع وجب الشكر علينا مدى لله هداي. طلع الأمير محمد بن سلمان علينا من سنوات الوداع وجب الشكر علينا مدى لله داعي. شكر الحمد لله. شكر كل سعودية اخوان مسلمين. الحمد لله الحمد لله. أنا موجود في المملكة العربية السعودية. شكر الحمد لله. لازم سوي الشكر. كل الدنيا رزق روح من سعودية، هند، باكستان، السودان، إندونيسيا، كثير بلد رزق روح من سعودية. أنا شكر الله. شكر الحمد لله. وشكر أمير محمد بن سلمان حفظه الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.